لقب ثامن في دوري الكرة الطائرة لفريق السويحلي جعل سماء مصراتة أحمر اللون بعد احتفالات هستيرية لجمهور النادي. طائرة السويحلي هبطت بمدينة مصراتة محملة على جناحيها بلقب الدوري بعدما انتصر الفريق في جميع مبارياته منذ بداية مرحلة المناطق إلى رباع التتويج بمدينة غريان مرورا بالدور السداسي بمدينة البيضاء. في كاس ليبيا قدام الاهلي بنغازي ما وفقناش ربي، لكن الحمد لله فرحنا الجمهور السوحلويه بالبطوله الثامنه، وما شاء الله مدينه مصراتة اليوم محتفله بالبطوله ما شاء الله. الشارع المصراتي كله محتفل اليوم في الشارع اليوم. موسم صعب وطويل ولعبنا فوق من 60 مباراه او 65 مباراه بين مباريات رسميه وديه، بس الشباب ما قصروش الحمد لله، وان شاء الله ربي يوفقنا في الجاي ان شاء الله. الألعاب النارية أطلقتها جماهير السويحلي في ليلة حمراء لتجوب شوارع مصراتة مزينة بأحمر لونها وأبيض شعارها. طبعا زي ما تشوف فرحة كبيرة يعني للشعب السوحلاوي ومدينة مصراتة كاملة في نص الليل، يعني كل فرحان الحمد لله رب العالمين وفقنا بالدوري. تمنينا أن ندير ثنائية لكن ما توفقناش في مباراة اليوم. نشكر كل الجمهور اللي سهر وقاعد حضر الحفلة، وإن شاء الله القادمة. بطولة مستحقة بعد أداء قدمه رجال الطائرة الحمراء التي لم تتهاون في إسقاط منافسين غربا وشرقا، مزودة بوقود الانتصارات في جميع المباريات. ابتدينا يعني بطولة عربية واخذنا المركز الخامس، وبعد بطولة أفريقية واخذنا المركز الرابع، والحمد لله يعني أكملنا الدوري بدون خسارة، يعني بدون خسارة أخذنا الدوري البطولة الثامنة، واليوم ما وفقناش ربي في الكاس، وإن شاء الله يعني القادم يكون أفضل يعني فيه. وبهذا تصدر السويحلي قائمة التتويج بفارق 9 نقاط كاملة عن أقرب الملاحقين فريق الأهلي بنغازي. إذن بعد موسم شاق جدا لفريق السويحلي الطائرة الحمراء تنال اللقب الثامن عن جدارة واستحقاق في بطولة الدوري الليبي لكرة الطائرة. جماهير مصراتة وجماهير السويحلي تحتفل بوصول الفريق بعد التتويج بهذا اللقب على أمل ألقاب أخرى للطائرة الحمراء. إبراهيم الطويل، قناة النبأ، مصراتة.